اوكي، صباح الخير صباح الخير يا وطني. السلام عليكم الاخوان. صباح المحبه وصباح التواصل. صباح النور. سيد الزموري، صباح الخير. الاخ الحق، صباح النور صباح الخير عليكم. بارطاجيو معنا الاخوان. غادي نجرب الا ما كانش المباشر مزيان نمشيو لاباج ديال صاحبه مولا الطاقيه، لأنا باقي ما شفتش كاين المشاركه كثيره. لهذا انا باقا معكم في ابو الانوار، ونتمناو يكون المباشر مزيان. تحياتي من باغي. اهلا اهلا، مرحبا بناس باريس، مدينه الانوار ومدينه النضال. حيا الله جميع مغاربه اينما كانوا. صباح الخير وصباح النور سيدي عبد السلام. امينه بن ابراهيم. المهم لو نون الثلاثي ما عرفتش، والصوره كاينه ديال سيد. اهلا بك سيدي. عبدو الزهاري، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. بارتاجيو معنا الاخوان. فصباح الخير صباح الخير يا وطني، صباح التواصل والمحبه، صباح المغاربه في مكانه. الف تحيه والف نور للمغاربه اللي منورين العالم. المغاربه تبارك الله عليهم في مكانه في ما مشاو، فتبارك الله على المغاربه. اوكي سيدي جبار المصطفى، عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حسين الصفصافي، صباح النور اختي سميرة من مدينة فاس. أهلا وسهلا بناس فاس، ناس الحضارة والثقافة والجمال والكرم والمرأة الأنيقة والجميلة، المرأة الفاسية. حيا الله الجميع والله يحفظكم والله يحفظ أصولنا ومغربنا الجميل. مغربنا الجميل من أي مدينة من أي منطقة من أي مكان، فعاش المغرب وعاش سيدي وعاشوا شرفاء الوطن أينما كانوا، وما غاديش نساو أوفياء البلاد ديالنا اللي في المهجر. اللي أخيرا إخوان وفي الظروف اللي كنشوفوا ولاد المغرب بنات المغرب اللي هازين المشعل وحاملين هاد الوطنية وكيناضلوا وكيقولوا هاد الكلمه. وكنبغي نشكر كل واحد كاين في العالم التواصل، لا الازرق ولا جميع التواصل اللي يعني عطينا واحد القوه، واحد الغيره وطنيه، واحد الصوره، واحد الجماليه. فهذا شيء جميل. ناس تيزنيت، اهلا وسهلا بناس تيزنيت. انا كنسلم عليهم والله يحفظ جميع الشعب المغربي، لان الجماليه ديال المغرب كل منطقه بالجمال ديالها بالامور ديالها باللهجه كيفاش كيلبسوا كيفاش، ولكن كيجمعنا وطن واحد، رايه وحده، دين واحد. وكاين حتى بعض الديانات اللي كنحترموهم، ولكن الجميل كيجمعنا حب وطن وغيره قويه، كيجمعنا الشرف، كيجمعنا اهم شيء هو الوحده الترابيه ديالنا من بعد الله سبحانه وتعالى. هذيك الاتحاد ديالنا هو اللي فيه هذه القوه ديال المملكه المغربيه الشريفه، مملكه اللي فيها يعني كل بلاد وكل منطقه كل مدينه بالجماليه ديالها. ولكن الكرم كاين بالقليل بالكثير بكل واحد وكيفاش كيحط داك الطبق ديالو. ولكن المحبه والكرم للضيف، ما كاينش شي حد يدخل عندنا وما ياكلش. هذه ما يمكنش في الشعب المغربي. الشعب المغربي الشعب المضياف. حيا الله الجميع. سيدي عبد السلام حياكم الله وبارطاجيو معنا الاخوان. فالموضوع اليوم دائما ما غاديش نبعدوا على الموضوع ديال الظروف الحاليه والجاليه والتحاق الجاليه بالمملكه المغربيه الشريفه. دائما الرساله قائمه لوليدات البلاد المغرب، مرحبا بكم. المهاجر مرحبا بك في بلادك، مرحبا بك في الوطن. ولكن تلقيت الاخوان عده رسائل اللي صراحه الله لقيتها من الحق. كاين بزاف ديال الناس اللي كينتقدوا هذه القضيه ديال يعني
الاستفاده من كرم سيدنا الله ينصرو على البي، والبي يكون يعني بواحد الثمن رمزي وثمن فعلا رمزي. وهذا كنتمنى، وهذا نداء صريح لجميع المغاربه اللي في المهجر. كرمكم كبير، وانا عارفه كاين منكم اللي تبارك الله خدام، وكاين منكم اللي عنده. لهذا انا كنتمنى نداء من قلبي يوصل لقلوبكم، اللي قادر يعني يخلص البي وهذا يخلي بلاصتو لواحد الانسان اخر. يعني حتى كرم سيدنا ما نطمعوش، لان هذه توا داخل في الوطنيه وفي حب الوطن، فما نكونوش هذا. لان كاين انسان مسكين ما خدامش، كاين انسان اللي فعلا ظروفه. الله يطول عمرك سيدي حسن الفاضل، الله يطول عمركم، الله يحفظكم. والله العظيم انا ترى برجلين الشرفاء، وهذا ولا نريد لا جزاء ولا شكورا. فما يجمعنا حب وطن، حب تواصل، حب خير، والله يحفظ لنا بلادنا. هذا هو اللي كاين. اذا الاخوان كنتمناو هذا النداء، يعني باش على الاقل، لان لو كان انسان عنده وكيسبق داك اللي مسكين ما عندوش، فما يمكنش ليا انا الا في حاله عندي وغادي نمشي للمغرب وغادي يعني، لان حتى ليبيا راه شفتوا الواقع اللي فاش تحل هذاك السيت 120 الف يعني بي، لان القضيه ديال الخطوط الملكيه الرام اللي حلات هذيك البادره. فربما كنظن انا الا كان يعني التجؤوا لهذيك البادره، غير الناس مساكن اللي كاين عندهم فعلا ظروف، وكاين اللي عنده الاولاد كثار، وكاين يعني كاين ظرفيه لهذا، واللي قادر واللي غير بوحدو واللي هذا، نكونوا رحماء مع بعضنا البعض. لان حتى كاين عده اخوان مغاربه مهاجرين اللي كاينين في الدول العربيه كيتسائلوا، وصلتني رسائل كثيره يعني كيتسائلوا اين هما من هذا الظروف. فلهذا الى استفد غير المحتاج في بعض الامور، غادي تكون البادره تعمم على الجميع. هذه داخله في بعض الامور، رغم لقيت حتى بعض الاسئله وانتقادات من بعض الاخوان المغاربه اللي كيقول لك حنا في المغرب، ويعني هذه الاعانه علاش تعطات المهاجر والمهاجر هذه لا. حفظ الله سيدنا الله ينصرو. فهذه بادره بالعكس اللي كانت قويه وبادره حسنه وجد جد جد حسنه، لان الظروف الاخوان دائما من حبنا للوطن واتباعنا، ربما كاينين بعض الناس اللي ما متبعينش حتى الامور السياسه وشنو واقع. فهاد القضيه اللي دار سيدنا هو دار فعلا التفاته طيبه للجاليه، وكاين فيها يعني هي جات عفويه وتبارك الله. يعني كانت ترد للجزائر حتى ولات الجاليه الجزائري كيقولوا عاش الملك. يعني الحمد لله اي خطوه واي بديره كيديرها سيدنا العزتيني من سطات. عليكم السلام ومرحبا بناس سطات، مرحبا بسيدي انس بالخوجه، الاخ الحسين، مرحبا بالجميع الاخوان. من بعد نرجع للتعاليق. اذا هنا دائما خصنا نشوفوا النتائج، فهمتي؟ لان بلادنا وبالاخص الاخوان راه في واحد الظرفيه اللي يا نكون او لا نكون، لان فعلا عندنا ثروات، عندنا بلاد تبارك الله اللي يعني القليل فينا خصني يكون عايش مزيان. ولكن مؤخرا وهاد الظروف اللي واقعه راه خصكم تفهموا اشنو كان. راه بلادنا كانها كان عندها ابتزاز واستغلال دول كتستغل الخيرات ديالنا. فكاين انسان اللي كيقول لك راه عندنا الحوت، راه عندنا هذا، راه عندنا هذا، ولكن واش كيتباع بثمنه الصحيح؟ واش انا هاد الاسئله كلها اتكلم بعفويه واتكلم كحقي الدستوري، ندافع على بلادي ونتكلم ونبغي نفهم بعض الامور، ونعتذر دائما من الجهات المعنيه، لان الكمال لله. ربما بعض الاحيان انا مهم غادي نتكلم بقلبي وغادي نوصل الامور كيفاش كنفكر فيها انا، وكيفاش نعطيها وكيفاش توصل. يعني راه من الوطنيه حتى نفهموا اشنو طاري. راه اكيد هاد الظرفيه اللي فيها بلادنا وهاد النهضه تبارك الله اللي غادي فيها، خصنا حنا نزيدوا. عارفه كاينين الناس مساكن ما عندهمش، عارفه كاين فقراء، كاين هذا، غير ندفعوا ونصبروا. لان انا كنظن ان شاء الله غادي يكون حصاد لهذا الشيء، لان دابا حنا في واحد المرحله ديال كنحرتوا فعلا.
غادي نحرتوا باش غنحصدوا جميعا ان شاء الله، وبلادنا محتاجه لينا جميعا. وكونوا متاكدين انا هنا كنتكلم مع الدرويش، مع داك الرجل البسيط والمراه البسيطه. فانتم والله العظيم الا راكم اساس الوطن، وانتم المناضلين والمجاهدين الاحقاء. علاش؟ لان ملي كتلقى واحد الانسان مسكين ما عندوش وموامي، يعني داكشي اللي كيخدم في النهار هو اللي عنده، يعني رزقوا على الله وهذا، وكتلقى فيه الوطنيه وتلقى فيه الصبر وغادي مع البلاد ديالو هذا، فهذا والله العظيم هاد الناس هادو هما الوطنيه الاحرار. هنا فين كتبان الوطنيه الحقه والقحه كيف كيقولوا ان صح التعبير. فلهذا نكونوا يد وحده ونكونوا واحد الدفعه كامله ان شاء الله. واكيد حتى هذا نداء الاخوان اللي عندهم المال ووصلوا من الجاليه واستافدوا من هاد القضيه، اكيد ان شاء الله غادي يعاونوا الاقتصاد وغادي يكون عندهم حتى فلوس اكثر، لان الجاليه مهما كان واخا غادي تستافد من هذا راه غادي تنعش الاقتصاد، وغادي دير زيارات الاقارب وكيصدقوا وكيديروا. يعني الجاليه حتى هما حنان، وحتى هما راهم واحد المنبع ديال الخير ومنبع تواصل وهذا. وبالاخص العيد قريب، نتمنى اللي استافدوا من هذا على الاقل شري العائلات وعطي الناس وعيد لحد الجوج الثلاثه اللي يقدر يعيد الناس، اللي يقدر يشوف عائلتين ويشري لهم حولي كبير ويقسموه. هذا كله تضامن وكله داخل في الخير، وكله نكونوا دائما واحد الشعب. لان هذه الظرفيه وهذه الجائحه، صباح الخير سيدي خالد، فهذه الجائحه مخليه يعني اثرت على دول عظمى، فما بذلك نحن نتكلم على بلادنا، على المملكه المغربيه الشريفه ديالنا، وعلى الشعب ديالنا، وعلى الجاليه حبابنا خوتنا اللي غادي يدخلوا للوطن ديالهم. هذا هو الهدف ديالنا، يعني نفهموا الرساله ديال سيدنا الله ينصرو. علاش فتح الباب ديال الجاليه؟ الاولى لان مولادو، ثانيا لان صله رحم، ثالثا لان خرجوا فيديوهات وليدات كيبكيو هذا. فالله يطول في عمره والله يحفظه، ولكن نفهموا الرساله ديالو، نمشيو في هذا التيار الصحيح. اول شيء كرساله على حد عرفي انا اللي قادر نعيدها لكم ما يستفدش، يعني يشوف هذا نخليه المكان ثاني او جو سي با، ما عرفت انا الاخوان. وربما راه ان شاء الله غادي يكون حتى الناس اللي راهم استافدوا ودخلوا بهاد الميزه غادي يعطيو خير كثير ان شاء الله الوطن. وغادي يكون هذا جواب للناس اللي كتسائل يعني الجاليه عندها وكيفاش غتاخذ من هذه الامتيازات. فهذه الامتيازات اولا باش توصل الوطن ديالها، فالوطن رحمن رحيم وغفور رحيم، وهذا ما كيسري في دمنا. علاقتنا مع بلادنا فسبحان الله هي شي حاجه رضعناها، وسياسه ديال سيدنا وملوكنا اللي ماتوا باقي بعض الامور داروهم، باقي حنا غير ما حضرناش ليهم ومأثره فينا. والله العظيم مأثرا فينا، يعني وقفات والامور ديال محمد الخامس الله يرحمه. اما العبقري الله يرحمه الاب الروحي ديالنا، صباح الخير سيدي بوبكر. فمولاي الحسن الله يرحمه، وانا فاش توفى ما عرفتش باش غادي نقول لكم الاخوان. والله العظيم ضاع مني شي حاجه داخليه. لحد الساعه كنشوف الصور ديال سيدنا الله يرحمه مولاي الحسن اللي احنا وشو كيفاش متاثرين. اذا ما بذلك سيدنا الله ينصرو الله يطول في عمره محمد السادس، يعني اللي كان صاحب باه واقف في كتافه تبارك الله، كيفاش غادي يكون هو اصلا في الفقدان هذا؟ فمولاي الحسن العبقري ضاع منا كلنا، لا من سيدنا الله ينصرو ويقويه. فتبت ابن العبقري حكيم وعطانا الحكامه تبارك الله والدبلوماسيه ديال سيدنا، وكيفاش غادي ما كنحصدوا غير الخير والعمل الجبار اللي دار العبقري. فبالحكامه ديال مولاي محمد السادس كنحصدوا. فهذا الحمد لله، هذا هو الشيء الجميل والشيء اللي كتبوا التاريخ بماء من ذهب. فالامور كيفاش كتمشي، كيفاش مشى محمد الخامس الله يرحمه وكيفاش تبع ومشى، يعني كعمل يعني متكامل. الى غادي تشوفوا الامور كيفاش غادي، فالحمد لله والخير قادم. الله يطول في عمرنا وفي عمر سيدنا ان شاء الله. وكونوا متاكدين حنا كهاد الجيل اللي كاين دابا الا خدمنا ومشينا بالسياسه الحكيمه اللي باغيها سيدنا وهذا، فكونوا متاكدين بان غادي يجي العهد المقبل ان شاء الله بعد عمر طويل سيدي الله ينصروا وليكم نتوما وليا والجميع. فغادي يكون غتكون ربما غنقول انا الامين، غادي نلقب مولاي الحسن الثالث بالامين، لان تبارك الله خدموا ليه.
لا جدودو خدموا لي وخدم له باه الحكيم، فتبارك الله ان شاء الله هاد المجهودات الجباره غادي نخدموا من اجل ولادنا ومن اجل سيدنا الصغير ان شاء الله، ويكون المستقبل. هذه هي المملكه العظمى، المملكه المغربيه الشريفه، المملكه العظيمه، المملكه اللي غاده يعني تبارك الله. شوفوا من عبر القرون وكيفاش غادي الحمد لله، وهذا حب وهذا عطاء. فحيا الله الجميع، ونداء دائما مفتوح ودائما مع هذا الصباح ومع صباح الخير يا وطني، صباح المحبه والتواصل. كنتمنى نكونوا يد وحده، وكنتمنى من البيت المغربي ما نعلموش وليداتنا الياس، نشوفوا شنو كاين، لان حتى التشاؤم وكاين بعد الجيل وبعد هذا اللي ياسين وهذا لا، ما نيأسوش، نفهموا شنو واقع. فعلا كاينين دول عظمى، فعلا كاينين دول اللي عندهم فنان هذا، ولكن بلادنا والله بلاد الخير، بلاد السدود، بلاد اللي الجائحه والخير والخضار والامور اللي موجوده، بلادنا اللي الحمد لله ما عمرنا تخصينا لا من الماء ولا من نعمه ولا من خبز ولا من زيت ولا هذا كله الحمد لله دليل بلاد الشرفاء. حنا يدنا في ايد بعضياتنا، ومرحبا بالجاليه في المغرب اللي غادي تعطي الخير الوطن ديالها، ومرحبا بنكونوا كنا يد وحده وما جاي غير تبارك الله. دابا هو العيد الكبير على الابواب، ونتمنى نكونوا رحماء مع بعضنا البعض، ونتمنى نكونوا يد وحده. ونداء الفقراء نكونوا يعني بحال واحد الاقتراح، لما لا حتى ما نمركوش على نفوسنا. راه دينيا ماشي خاص كلشي يعيد. هذه واحد الفكره. عليكم السلام سيدي فؤاد، اهلا وسهلا. سيمو يحيى، تحياتي للجميع. وسيدي حميد ديال القصر، حميد القصر، هادشي اللي قريت، حياك الله. الاخوان يعني حتى لا كان يعني جوج الناس، جوج ثلاثه عائلات ويشريو حولي ويقسموه، راه هذه رحمه. حتى العائله اللي عندهم ميمتو وخوتو هذا يتجمعوا كلهم في دار وحده وياخذوا واحد ولا جوج ويدوزوا هذيك الملامه بالفرح وبهذا. فحتى الانانيه وديك انا وانا وتصور حوليه ونوري الحولي الاخر، وهذا هذه امور الاخوان كنبعدوا. هو الدين سنه والدين رحمه، والدين خص كل واحد فينا يعني ياكل ثلث ويصدق ثلثين. فاين نحن من هذا؟ راه هذا عيب وعار. يعني بعض الاحيان كتشري كل شيء شاري وباغي تصدق اللحم، ما كتلقاش لما تصدقوا يعني تقطعوا ديروا. هادشي كله امور في الدين، فنتنافسوا في القرايه لوليداتنا، في اخلاقنا، في عده امور في هذه المسائل ديال العيد. لان ولينا كنشوفوا ناس كتهز كريدي حرام باش تعيد. فهذا يعني بدون تعليق الاخوان. كنشوفوا كاينين ناس، كاين اللي كيبيع شي حاجه من الدار ديالو، هذا لا، راه يدوز العيد ها شويه. هاد الدخول المدرسي هذا يعني الانسان دائما ما نفكرش في هاد الساعه، نفكر في ما في بعد هاد الساعه. Vous êtes les bienvenus de votre royaume. Dieu partait le roi. نعم أخي فؤاد، الله يحفظ سيدنا، ومرحبا بالجالية المغربية في بلادها، ومرحبا بنا، والله يحفظ بلادنا والله يحفظ سيدنا، وحياكم الله إخوان. عندي حتى واحد رسالة اللي خصها توصل من الجالية المغربية بديار ليبيا اللي كيعانيو ما عندهمش الفول ديريكت من ليبيا المغرب. وغادي نشوف الرسائل اللي بعثت لي المناضله الشريفه لاله فاطمه اللي غادي نقدر ان شاء الله نوصلهم. وكنتمنى من سيدنا القلب الكبير، كنتمنى من الشريف ديالنا الله يطول عمره نشوفوا بعض الجهات المعنيه باش حتى الجاليه الليبيه توصل او يكون عندها واحد الفول ديريكت مع بلادها. السلام عليكم. حنا الجاليه تواجد في ليبيا، كنشكروا جلاله الملك على هذه المبادره اللي دار الجاليه تاع اوروبا. كنتمناو حتى حنا ان شاء الله يدير لنا حتى حنا، يسهل علينا حتى حنا الامور زي ما سهل عليهم، يدير لنا خط حتى حنا. 30 هذه ما شفناش والدينا، وكنطلبوا من جلاله الملك الله يطول في عمره ويبارك فيه، يشوف من حالنا ومن حال الجاليه المغربيه كلها اللي كتواجد في ليبيا. راه حنا تعبانين ونبغوا نشوفوا اهلنا وناسنا. وعاش الملك. وعاش الملك، عاش سيدي ولد سيدي بوات سيدي، الله يطول في عمر القلب الرحيم. وشكرا للمغاربه وشكرا لحبهم
والله العظيم المهاجر يعني فاش كيمشي هاجر كيلقى يعني كتلقى عدة أمور، إلا كان غير المبيت والمأكل والدراسة والحقوق، ولكن حبك في الوطن واحد الفارغ داخلي ما كيعمرو إلا حبك الوطن، وما كتكون السعادة كتكتمل إلا وجودك ملي كتدخل بلادك وكتحس بالذات ديالك كيدخل الهواء ديال بلادك. والله العظيم دقات القلب، لا سيركولاسيون ديال الدم كتبدل. هذا الشعور أكيد الإخوان ربما غادي نبسطو لكم، انتو تكون نتا غير ولد الريف ولا ولد الصحراء ولا ولد أي منطقة من المغرب وتغيب على هذيك المنطقة، وملي تدخل غادي تحس به، ولكن غتحس به بواحد النسبة قليلة، لأنك مهما كان أنت في بلادك، أنت في المملكة المغربية الشريفة، بلاد العظماء، بلاد الخير، بلادنا. هذا شعور ناس تبارك الله وشهادة عالمية، ناس اللي كتجي للمغرب وكتشهد هذا الشيء على بلادنا، بلاد الخير وبلاد المحبة. إذا بذلك المهاجر مسكين اللي كيكون في بلاد أخرى اللي ما كيسمعش الأذان، ما كيشوفش الحمام، لا عادات لا عوادات، لا زيارة القبورة ديال العائلة ديالنا اللي متوفية الله يرحمهم في هذا النار، كيكون فرح، كيكون عيد، يعني واحد الحياة اللي شوية يعني الحمد لله اللي في بلادنا والله العظيم، واللي في أي وطن ديالو فراه نعمة من عند الله سبحانه وتعالى. نمروا الرسالة الثانية لخوتنا المهاجرين من ديار ليبيا. السلام عليكم، أنا مغربية كنعيش في ليبيا، مقيمة، زوجة مواطن وعندي ولد. لي 4 سنين ما مشيتش للمغرب، لي 4 سنين ما دخلتش المغرب. كنطلبوا من سيدنا الله ينصرو والله يطول في عمره، الله يخليه ديما تاج فوق راسنا، الله يحفظه ويحفظ بلادنا ويخلي لنا سيدنا ويخلينا شعبنا، الله يخليه ديما تاج فوق راسنا. وراه الناس هنا مكرفصين ومعذبين، راه اللي كاين لي 7 سنين و8 سنين و5 سنين ما دخلش للمغرب. كنطلبوا من سيدنا يدير لنا السفاره ولا قنصليه باش الناس يطلعوا الوريقات ديالهم، ويدير لنا خط كما دار الجاليه المغربيه اللي في اوروبا، يدير لنا خط ديال الطيران من ليبيا للمغرب باش حنا نمشيو نشوفوا حبابنا ونشوفوا والدينا. اللي مات ما كنحضروا ليه، واللي مرض ما كنشوفوه، والدينا ماتوا ما حضرناش ليهم، وما لقينا جهد، ما الجهد لا جهد الله، وما لقينا حل. الله ينصرك يا سيدنا، الله ينصرك يا سيدنا، والله يخليك ديما تاج فوق راسنا، الله يجعل ربي يحفظك، الله ينصرك، الله ينصرك. شوف من حالنا ودير لنا حل، الله يجعل ربي يطول عمرك يخليك ديما تاج فوق راسنا، ديما تاج فوق راسنا. وعاش المغرب، وعاش المغرب، وعاش المغرب. شكرا لهاد الإخوان، حي الله الجالية بالديار ليبيا. رسالة لسيدنا الله ينصروا القلب الكبير رغم مسؤوليتك، والله يكون في عونك، والله معك، الله معك سيدنا، والله يقويك. والله العظيم المغاربة عدد كبير اللي هاز ليك الهم، وبالأخص حتى الجالية، لأننا كنشوفوا عارفين بلادنا وعارفين ما عندنا غير انت. الله يطول عمرك والله يحفظك والله يقويك. هذا هو اللي كاين. لاله سميرة مازال ما جيتش، لأن كاينه عندي الوالدة، جات الوالده، كاين بعض الامور، والزوج ديالي باقي ما خدا العطله ديالو، ما غياخذ العطله السي مصطفى حتى لشهر 8 ان شاء الله، الا سهل الله راه غادي نوافيو الوطن ديالنا. واكيد الوليدات توحشوا، كنا توحشنا بلادنا ان شاء الله، لكن حاليا وكنتمنى تدعيو ليا مع الام ديال الزوج ديالي مريضه، الله يشافيها يا رب العالمين، وعلى ابواب دير واحد العمليه، وما عرفنا باقي ما عرفنا واش غديرها في المغرب ولا غديرها هنا. المهم باقي العائله ما قراتش، لهذا التواجد ديالنا كنشوفوا ان شاء الله. فحي الله الجميع الاخوان. شكرا سي حافظ على الدموع. فمن التواصل ومن الخير سيدي رضوان صباح النور. والله العظيم بكاتني هذا الصوت الثاني الجاليه اللي في ليبيا، لان شنو اللي بكاني الاخوان، لان حتى في الغربه ملي كتكون عندك القنصليه ولا السفاره ولادي، والله العظيم واحد الفرحه. انا كنمشي انا وليداتي فاش كندخل اقسم بالله العلي العظيم كنحس بحال مشيت للمغرب. جا غير سفاره قنصليه في المهجر كتعاونك، كتحس بان معك بلادك. يعني صعيبه فريمون، صعيبه على خوتنا المناضلين المجاهدين اللي كاينين في الديار الليبيه على هذه المأساة، ومساكن اي حاجه كيبغيوها كيمشيو حتى لتونس، وصعيب عليهم الحال والله العظيم، صعيب لا ماديا ولا معنويا ولا في كل شيء. يعني انا
يعني قلت لكم يعني غير اضعف الايمان، غير كتحس بان عندك سفاره، كتكون وفاه، كتكون هذا، يعني السفاره ولا القنصليه راه ركيزه، راه كتحس ببلادك. كاين بعض الاخوان يوقع له شي حاجه غادي يمشي مسكين، يمشي يدق بلاده، يعني غيحس براسو محمي. صراحه الله الاخوان، فهذا هو اللي كاين. ونكرر لكم الله يرضي عليكم والله يرحم الوالدين. دائما كنتقاسم معكم الصغيره والكبيره، دعاو ليا مع الام ديالي الثانيه وجدة وليداتي ام الزوج ديالي السي مصطفى الجازمي، لا بالشفاء العاجل. الله يشافي يا رب العالمين، والله يشافي الجميع، والله يحفظ لنا بلادنا، والله يخلي لنا ديما قوه وحده واتحاد واحد. ودائما رجانا في هذا صباح الخير، وصباح الخير يا وطني، نتمنى الخير ونتمنى وكنتفائل لكم بالخير وليا والجميع اللي داخل المملكه واللي خارج المملكه. فصباح الخير يا وطني، وصباح التواصل والمحبه والخير والصدقه، وصباح كل شيء جميل. والاخوان كنبغي نطلب منكم واحد الطلب على ذكر السفاره والقنصليه بالاخص، لان القنصليه فيها قنصل عام اللي كنبغي نحيي جميع القناصله ديال المملكه المغربيه الشريفه عبر العالم، وبالخاص كنحيي لاله نجوى البراق القنصل العام اللي تابعه لنا. وكنبغي نحيي جميع الطاقم الاداري واللي خدام واللي كاينين كلهم. الا غادي نفكروا الاخوان علاش كاينين، راه من اجلنا، بالاخص اللي كيصيب لك البطاقه ويصيب لك الامور ديالك الشخصيه، اللي كيكونوا في الامور ديال بشهاده الوفيات، اللي يعني في اي اداره كاينين مصغره باش الخدمه ديالنا حنا فنكونوا رحماء معهم. الله يجازيكم بخير، ونكونوا تبارك الله نتواصلوا بالخير ونفهموهم حتى هما مساكن. ولا جيت انا في الصباح نقول بعد الحمد لله داك السيد راه انا الاول، ملي نوصل مع الاخر نقول ليه الله يكون في العون هذا الانسان، شحال داز عنده من مشكل، يعني نرحموهم ويكون رحمه بيناتنا، رغم بان الله يكون في العون. حتى حنا المهاجرين راه كاين اللي مسكين قريب، وكاين اللي شاد نهار، وكاين اللي جاي شاد طريق بزاف، وهذا يعني الرحمه انا غادي نطلبها من الطرفين، نكونوا رحماء مع بعضنا البعض. ولكن اكيد غادي ناكد علينا حنا كجاليه نرحموا هاد الناس، لانني فريمون مؤخرا شفت بان الجاليه كتجي كانها خصك دوز الاول، خصك هذا، وكاين مازال هاد القضيه ديال الكوفيد، كاين عده امور الاخوان اللي خصنا دائما الله يجازيكم بخير وكنا تكونوا رحماء مع بعضنا البعض. وبعض الاحيان حتى الا كان هذا حنا نيت حنا كمغاربه غادي ندخلوا القنصليه، نكونوا حتى الناس اللي شادين الصف نكونوا رحماء مع بعضنا البعض. الا بان لنا واحد الطفل امراه ما عندها الاطفال، ولا كاين شي حد قليل صحه ولا هذا، حنا نتفاهموا مع بعضياتنا ونكونوا هذا ونسهلوا بعد الامور. لان بعض الاحيان الى الجاليه غادي القنصليه غادي تدخل شي حد اللي في ظروف خاصه ربما، ولكن علاش اللي ما نكونوش حنا نشوفوا يعني نكونوا، لان الرحمه سبحانه وتعالى الله خالقها فينا. الا بغينا اللي يرحمنا خصنا حنا نكونوا رحماء. والله يجازي الجميع بخير الاخوان. هذا هو صباح الخير، وهذا هو الموضوع اللي بغيت طرقت لكم هذا الصباح. احبكم في الله، والله يحفظكم ويحفظ الجاليه فيما كانت، ويحفظ سيدنا ويحفظ وطننا، ويخلينا دائما ان شاء الله نكونوا ناس الخير. وما غاديش ننسى الاخوان، الله يجازيكم بخير، دعموني في الصفحه ديال مولات الطاقيه وحتى في القناه ديال مولات صاحبه الطاقيه. الله يجازيكم بخير باش دعموني، لان هنا رغم ذلك اليوم بعد شويه ما البارح راه بغينا ندير واحد المباشر، جو بونس راه كان يعني صعيب ولا عندي السينيال بزاف، وهذا هو. ولكن راه ان شاء الله راه غادي ان شاء الله غادي نتيليشارجي وكنحط في الاماكن الثانيه باش نوصلوا الصوت ونوصلوا هذه العلاقه اللي بيننا وبينكم، علاقة تواصل وخير. حيا الله الجميع، وحيا الله جميع المغاربة، وشكرا لكم، والله يطول عمركم، وعاشت المملكة المغربية الشريفة. وصباح الخير يا وطني، وصباح الخير لسيدنا الله ينصرو. وعاش الملك، عاش الملك. الكلمة اللي كانت كتسري في دمنا، والكلمة اللي كتعجبنا، والكلمة اللي كنلقاو فيها راحتنا، وكنلقاو فيها القوة ديالنا، وكنلقاو فيها كأنها سند. عاش الملك، عاش الملك اللي كيسمع لينا، الحنين فينا، ملك الفقراء، ملك اليوم اللي دار هذه البادره الجاليه. يعني ديك كلمه عاش الملك تسمعت من العالم الى المملكه المغربيه الشريفه. فعاش الملك من الديار الليبيه، عاش الملك
وكيطلبوا منك اسيدي تشوف لهم الامور ديالهم ان شاء الله، والله يخليك لنا القلب الطيب. واليوم رسائلنا وعاش الملك وكنطلبوا من سيدنا فهي افتخار لنا امام العالم، وجواب لاي واحد كيتسائل علاش حنا كنقولوا عاش الملك وعلاش كنبغيو الملك. فالملك منا وفينا، عاش الملك، لان الملك ما يكونش شي ملك بلا شعب، وما كاينش الشعب ديالنا حنا كمملكه المغربيه الشريفه بلا ملك ديالنا، لاننا علاقه وصله وقوه واتحادنا فيه قوه. نعم، ثوره ملك وشعب في جدودنا خرجوا الاستعمار، واليوم ثوره ملك وشعب